أستني ولا تمشي أستني ولا تمشي. ما حل بك أخناتوش العظيم؟ لقد ضربتني الزلطة يا مريموش، فكما ترين لقد قاطع العبيد الحليب والماء والمازوت، ولم يتبقى لي إلا 7 بقرات عجاف. حق لهم أن يقاطعوك يا أخناتوش، فأنت طماع كبير. ويلي حشوم عليك، تشتري الحليب من عند الفلاح المسكين الكحيان بدرهمين، وتمصمص منه الزبدة والجبن والقشدة، وتبيع لهم الماء والزغاريت 7 دراهم. هذا وشك أن قطعك؟ لقد نسيت نفسك يا مريموش، ألست من تملأ القراعي من سيدي الروبيني وتدعي أن السماء قد باركته؟ سيدي إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم الأقدمون. ويلي تفقعتي، أكن في الهوى سوا، أسهب وديزة. لا تستهيني بهم مريموش، اليوم قاطعوا حليبنا وماءنا ومازوطنا، من يدري غدا يقطعوا علينا الموضوع. وما يجننني من وراء المقاطعة، إنهم سحرة يختبئون وراء حواسبهم، سمومهم تنتشر كالنار في الهشيم، وما خلوا لا واتساب لا فيسبوك الله يحفظ السلامة. مرتزقة إذن يبحثون عن البوز، سنسد البزبوز. والله لا تكون اكتشي قرض. انظري يا مريموش هل هم أونلاين؟ هذوك راه جنون، ما تنعسوا لا بالليل لا بالنهار. اكتبي من كبير سدنة معبد آمون العظيم إلى سحرة الفيسبوك، والله ما غنقص الريال. يتأنا مذكر ولا راب غنبيعوه لكم جبن. أوفوال. وحق الآلهة ستشربون ماءنا وحليبنا. بز أبغيت الله كرهته يا قاطع المداويخ. اشرب الحليب أيوة العبد، اشرب الحليب، اشرب منك حنا ندير الطايط. اشرب ماء الآلهة. اكفر بآلهة الفيسبوك. اشرب. والله تغت شرب. اشرب لي ماك. روبيلي. قول لي انت يا بلبغى الاخر، ما غديرش المازوط؟ ها داك المازوط انا نشربو تدوي، نشربو ينعس تدوي دي معايا. أدركنا يا آمون العظيم. لقد راب حليبنا وبارت تجارتنا يا آمون. بورك فيكم من عباد طائعين، أنا إلهكم آمون العظيم، وقد عدت من تويم منامي بالليل لأسوس شؤون العباد. لا تلتفتوا إلى المداويخ والخونة، ولا يغرنكم القطيع. شاءت إرادتي أن يباع الحليب والماء والمازوط صحة أو خاطر، بزز منهم. اذهبوا واحلبوا أبقاركم، افتحوا استاسيوناتكم، واسقوا الماء من الصنبور،
وسأباركه بحضرة السرمدية. اذهبوا واجتهدوا في العمل لأجل إلهكم لأسوق إليكم أرزاقكم بملء إرادتي. أنا آمون العظيم. زمي ذاك الدلقوش، إن استمرت المقاطعة في شعبانوش ودخلنا في رمضانوش ودهمنا إلى العيد الكبيروش، لا شك سندير لكوش.